الرحيم. سبحان الله سبحان الله. إن المتقين في جنات ونهر. سبحان الله ما شاء الله. في مقعد صدق عند مليك مقتدر. ما شاء الله. إن المتقين في جنات ونهر. ما شاء الله. في مقعد صدق عند مليك مقتدر. بسم الله الرحمن الرحيم. الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. الله يحفظك. الرحمن. سبحان الله سبحان الله. علم القرآن. سبحان الله. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. ما شاء الله سبحان الله. الله الله الله. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. ما شاء الله. والسماء ما شاء الله. الله أكبر الله أكبر. ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. الله ما شاء الله ما شاء الله. ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. الله ما شاء الله. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. صدق الله العظيم.